بت تعالي يا بت، تعالي يا بت، تعالي. انت جايبني هنا ليه؟ يا بت تعبان بقالي يومين ومش قادر وعايزك على انفراد بقى. يا نسبتي؟ ايه؟ لا يا محمد حرام. هو ده انت اللي حرام؟ انا كاتب عليكي بقالي سنه ونص يا بت، انت مراتي، عاوز اقول لك حاجه. تاني اسانسيرات يا محمد تاني؟ يا بت تاني؟ يا بت، ده 100 دور ولا برج الخليفه ذات نفسه. خليفة مين وانا اخرج برج الاطباء؟ مين اجيلك؟ غلطه اللي انت قلتيها دي غلطه، بس بقول لك بقى الاسانسير ده 4 متر ويمرح فيه الخيل ومتبطن قطيفه. هنعيش حاله كده يا بت، وستانلس بقى ومقابض نيكل. نيكل؟ لا ممكن ندخل يلا. دوسي ما يا بت، مش دايسه. دوسي يا بت ما تتعبنيش. مش دايسه يا بت دوسي 100. ليه؟ 100 متعفيك لما يركبوك، ده انت اخرك الخامس في الرابع بتكح. بص انا هدوس بس اخرك معايا ال30 ولو ما لحقتش تحوش. ولا مدحت، تعالى بص النمرة الجديدة دي. ده احلى اسانسير في الدنيا. ده انت اللي احلى حاجه في الدنيا. خلاص خدت اللي انت عايزه مني. ايه ده مدحت، ده بس صفورتها، هو فاكرني عرايل ولا ايه؟ طب عطل لهم بقى الاسانسير، شوف دول اخرهم ايه. الحق يا محمد الاسانسير وقف، ده شكل ربنا غضبان علينا. عملت كده مع كام واحد قبلي؟ انت الوحيد اللي بوستني من اورتي يا محمد. كلها كذب. اوعى تصدقها، نزلهم خلاص. يا محمد ده محدش بس اورتي غير ابويا. كمان ابوكي؟ سيبيني رخيصه. ولا مدحت، ايه نزل لنا الفيديو ده على فلاش عشان الواد اسامه رفعه على اليوتيوب زي امبارح. ماشي، خلي الشباب يفرح.